Bien sûr، كيف نسمع بعيد ميلاد اورجافلام ما نجمش نكون مانيش موجوده، جيت ساقية اعلى من راسي. بمناسبة عيد ميلاد اورجافلام، انا من الاقدم العباد اللي نستعمل في ال marque هذيا. خليني نركز لكم على اقوى point بالنسبة لي انا. اول حاجه، joyeux anniversaire الاورجافلام. اورجافلام توا ولات sur le marché معروفة على الاخر، ما شاء الله، اللي تسالوا يعرفها اورجافلام. وانا على عيد ميلاد اورجافلام الثالث. خير، خاطر بالحق حاجة نفتخر بها اللي اني جربت حاجة ونفعتني. انا كنت نتقلق برشا خاطر عيني sensibles، نجم نستعمل اي ماسك ولا اي gel nettoyant، فكان عندي مشكل كبير. اول حاجة بديتها من عندهم، وقت نفكرها بالكدا، ماسك نيله زرقاء و gel nettoyant نيله زرقاء. وانا باش نحكي على l'expérience نتاعي، الحقيقة استعملت quatre produits من عندها، اللي هما ماء اللبان، زيت اللبان، وال crème des pieds بالرسمي والصابونه ياسر يفتقوا. والله الحق لا يفارقني ونحالي برشا الم. مع اورجافلام بالنسبة لي نقول vitamine C هذايا ومعاه gel nettoyant تاعو. وقتها وين حسيت بحاجة محلاها، خاطرني استعملت produit لا قلق لي عيني لا خليني ندم على حتى شيء. من وقتها بدات التجربة نتاعي معاهم، كل مرة نستعمل produit، كل مرة ال produit الاخر يطيح على غيره، كل مرة نزيد ثقتي اكثر فيهم. جيت نحكي انا ك cliente، جيت نحكي على ال produit اللي نستعمل فيه واللي خفف لي برشا وجايع. اول حاجه، انا كي استعملت ماء لبان وزيت اللبان، عرفتوا كاللي جاتني مسماء، قعدت خاطر نشوف في التيك توك فما برشا يحكيوا على اللبان والمفعول نتاع اللبان، donc لقيتها هي، قلت عرفتوا لازم 3 ايام باش يصبروا، 48 heures وكل شيء. لقيت اورجافلام، بالحق جاتني مسماء على خاطر produit حاضر، produit top الحقيقه. هو هاوني عيط لي، هاوني نمشي له ونجيبه، هذا ما يفرقنيش. بالنهار بالنهار، اورجافلام من اروع les produits تنجم تستعملهم في حياتك، par expérience من عند روعه عليكم انتم، خاطرني بالحق ما هيش مشكلتي نستعمل produit كهو، لا، انا نحب نستعمل produit يفيدني، يعطيني résultat طياره، اهم حاجة ما يضرش عينيا. Jamais كان نجم نستغنى عليهم ولا باش يجي نهار نستغنى عليهم. كي تقولوا اشراف نقولوا pack vitamine C اورجافلام. ان شاء الله كل عام هي حيه بخير، ومرحبا بالناس الكل باش يشوفوا اليوم في العيد ميلاد نتاعها. كيف كيف الزيت نتاعها، ال crème des pieds، alors là مش normal في الدار، ساعة احنا ولينا نتعاركوا عليها في الدار ال crème des pieds. مع برشا ركبت برشا زريرق، عملت برشا برشا، معناتها شربت دوايات وكل، ما نفعني هو الحقيقه. برسمي بسم الله ما شاء الله، ان شاء الله ربي يبارك لها وان شاء الله ربي يرزقكم. حابين نفرح معاكم بال anniversaire نتاعها الثالث، ونحب نقول لكم ان شاء الله كل عام واورجافلام حيه بخير. روعه وفلوكي يحبوكم برشا.